السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اختكم وصفات ليلى القبيلي. بديت لكم بهاد المهم بديت لكم بهاد اللقطات هادو، غير سمحوا لي خوتي وصافي. بغيت شحال من وحده كتقول لي فين غبرتي يا اختي ليلى، فين غبرتي؟ المهم كاين اللي عارف كاين اللي ما عارفش وصافي وغاديه. المهم كانت توفات جداتي اخواتاتي وخوتي وحبابي، داكشي علاش ما بقيتش رميت لكم لا فيديو ولا حتى شي حاجة. المهم كانت واحد السيدة اللي ونعمه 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 المراة، والله العظيم ما نكذبش عليكم اخوتي. جداتي مسكينه كانت درويشه ظريفة، حاجتها ماشي ديالتها كيف ما كنقولوا، فين ما مشينا ما كتغوبش ليناش في وجاهنا، ديما ضاحكة معانا. كما قلت لكم حاجة ديالها ماشي حاجتها ماشي ديالتها كيف ما قلت لكم اخواتاتي. والمهم داكشي اللي شكرت راه قليل في حقها والله العظيم. الله يرحمها يا ربي ويوسع عليها ضيقات القبور، والله يرحم جميع موتانا المسلمين وكاع اللي مات ليه شي واحد الله يرحمه ووسع عليه ان شاء الله باذن الله. كيف ما كتشوفوا راه جينا هنايا نهار 3 ايام، هاد اللقطة نهار 3 ايام اخوتي. المهم ما عرفتش شي كيقول لك الزيارة بحال هكا نهار 3 ايام، شي كيقول لك حرام، شي كيقول لك لا. المهم هادشي هادو هما العادات ديالنا، نهار 3 ايام كيمشيو هكا للقبر ديال السيد ولا السيدة اللي كيتوفاو. ومشينا، هذه هي المقبرة ديال العمران تقريبا، ما عرفتش المقبرة اللي كاينه عندنا في سوق السبت ولاد النمه اقليم الفقيه بن صالح. راه كاينين عندنا جوج تقريبا ديال المقبرات. هاد المقبرة كاينه في الرواجح، البلاصة اللي ساكنة فيها انا. صافي مشينا ودعينا معاها وقرينا عليها هكا القران. وكنشكر كاع الناس اللي سولوا في اختهم وصفات ليلى القبيلي، كنشكركم والله يخطيكم، الله يجازيكم بالف الف خير. شكرا شكرا شكرا. كلمة الشكر قليله في حقكم والله العظيم. المهم هنايا راه كنا جالسين، كانوا بناو الخزانة وكنا جالسين، كانوا باقي هكا العائلة ديالنا تبارك الله كبيرة بزاف بزاف، وجاو كاع الناس، جاو الناس كاملين اللي كيعرفونا واللي ما كيعرفوناش عزاونا. المهم هنايا وليت انايا جيت درت لوليداتي هكا ما ياكلوا، حيت مع ما كيمشيوش معايا، مشاو كيمشيو معايا بحال هكا. مشات معايا غير صفاء البنات، حيت مع عندي صفاء متعلقه بيا بزاف وكتبقى تغوت، داكشي علاش ديتها. والبنيات الكبارات حداو خوتهم الاخرين وصافي. هادشي اللي كاين، لان انا دار جدي ماشي بعاد عليا، ولكن كنضربوا واحد المسافة باش كنوصلوا عندهم، ماشي زعما شي مسافة طويلة، ولكن بين وبين زعما. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. وهنايا كيف ما كتشوفوا راه جيت باش نطيب الغدا ديالي، ومدخلت لكم شوية الروتين وهذا غير باش ما هكا باش ما تملوش وصافي. هذا ما كان اخوتي. والله الا ما عقلتوا البنات فاش لحت لكم هذاك الفيديو الاخر وقلت لكم ضراتني القرجوطه ديالي ما قدرتش نهضر. هذيك الساعة حسيت بشي حاجة، كنت حاسه ان شي حاجة بغات توقع. كنت هذيك الساعة هذاك راها فقصة اللي كتكون هكاك، كتكون بحال كتكوني مفقوسه وكضرك القرجوطه ديالك، ما كتبقايش تقدري هكا تهضري. سبحان الله، انا راه مني كتبغي تجرى شي حاجة كان بحال كنعلم عليها قبل ولا كنحلم البنات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الله يحد الباس علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين اخوتي. وكنشكركم والله كيف ما قلت لكم كلمة شكر راه قليله في حقكم بالنسبة لي انا. و المهم كاين شي متتبعات ديالي جاو عزاوني تماك في عند دار جدي وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي. اختكم باقا عيانه شوية، كنطلب منكم انكم تدعوا مع اختكم، وان شاء الله نرجع لكم بطاقة ايجابية، لان هادشي هو اللي دايم لينا حنايا. راه ماشي زعما كتقولوا راه غادي نبقى ولا كلشي غادي يمشي وكلشي غادي. يودع هاد الحياة، والله العظيم. ايوا هذا ما كان، هذه هي سنة الحياة. الواحد قد ما صاب انه يتصدق ويصلي ويشد فمه وشحال من حاجة. والله اخوتي ما نكذب عليكم، مني كتمشي لهذيك الروضة كتبقاي غير تشوفي وكتبقاو غير تشوفوا وكتقولوا شوف حتى حنا واحد النهار حتى حنا غادي نكونوا تماك. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، و صافي هذا هو الفيديو. كنتمنى ان شاء الله كنتمنى منكم انكم تدعموا اختكم وصفات ليلى القبيلي. ما قدرتش البنات حتى اليوم، سبحان الله، واحد العيا جاني، واحد العيا ما كاينش بحالو والله العظيم. قلت غير ندير معكم هاد اللقطات هادو. المهم هاد اللقطات البنات راه صورتهم لكم، كل مرة كنصور لكم حاجة. ما قدرتش كاع نحط شي فيديو والله العظيم، ما قدرت نحط الفيديو، بقى فيا با البنات مسكين، بكى عليها بزاف بزاف لانه ما حضرش ليها. كان في كازا، كانوا في مدينة الدار البيضاء، مشاو مع خالتي كانت تقاد هكا في شي اجراءات ديال الدار ديالها. راكم شفتوا الدار اللي كانت شرات وداك الشيء، كنت حطيت لكم الفيديو. ايوا صافي هادشي اللي كاين اخوتي. كانت تصيب في الماء وفي الضو وكتجري في هذاك الشيء. هي كان جاها هاد الريح هذا، جداتي البنات كان جاها هاد الريح هذا صافي وماتت. هادشي اللي كاين، الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي ضيقات القبور. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، وكنشكركم بزاف والله يخطيكم، الله يجازيكم بالف الف خير. كنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر جديد ونتلاقى معكم. ولكن ما تنساوش اختكم من ال partage، والله يجازيكم بخير والله يحفظكم والله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم يا ربي يا ربي. وكنشكركم اخوتي، كنشكركم على السؤال ديالكم، والله الا كتفرحوني، فرحتوني بزاف. دخلوا عندي خواتاتي الغزالات وقالوا لي يا اختي ليلى ياك والو بس، حيت كنت حطيت واحد story كاتبه فيه انا لله وانا اليه راجعون. داكشي علاش ما بقيتش حطيت لكم، قلت نحط لكم غير هاد 8 ديال الدقائق باش ما نغيبش عليكم. هادشي اللي كاين اخواتاتي، وكنتمنى تطلع ليا هاد القناة ديالي. وكنقول لكم كما قلت لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر جديد ونتلاقى معكم يا اغلى متتبعين.